السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين la famille؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير في احسن الاحوال. اليوم جيت نوجد معاكم واحد الوصفة رائعة وزوينه بزاف. نوجد معاكم les financiers بطريقة سهلة والنتيجة تتجي رائعة البنات. ودابا ندوزو للتحضير. عندي هنا 100 غرام ديال البيض، المقدار ديال ثلاثة البيضات، البيض ديال البيض ثلاثة. وهنا عندي 100 غرام ديال الزبدة noisette، وعندي 40 غرام ديال ال force، وهنا عندي 100 غرام ديال اللوز بعد ما طحنتو كما كتشوفوا هكا، وعندي 80 غرام ديال السكر glacé، عندي واحد فانيا، وعندي معلقه ديال العسل الممتاز، وقبيصه ديال الملح. نجيبو فاش نخلطو المكونات ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا la famille، هنا بعد ما غربلت النواشف كاملين اللي هما اللوز والسكر glacé والدقيق كما شفتوا. هانتوما كما كتشوفوا نحطوهم على جنب الخليط ديالنا. ودابا غادي ندوزو نخلطوا المكونات الاخرين. هانتوما كما كتشوفوا la famille غنبقاو هكا حتى نخلطوا الابيض ديال البيض مزيان. هانتوما كما كتشوفوا هكا يولي لينا البيض. غنبقاو دابا نديرو، غنبقاو نخويو هكا النواشف ونخلطو نعاودو نخويو. نتمنى الفيديو يكون واضح لكم. غنديرو قبيصه الملح والزبده البنات، ما تكون سخونة وما تكونش باردة، تكون دافيه. ها انتم كما كتشوفوا. غنديروا ال vanille، ال sachet ديال ال vanille، ولا عندكم ال vanille poudre ديروه. وغنديروا المعلقة ديال العسل. ودابا نديروا معلقه العسل البنات. الا عندكم تريمولي من الاحسن، الا ما عندكمش ديروا غير العسل كما درت انا. البنات الخليط يكون بحال هكا كما كتشوفوا. البنات كما كتشوفوا غادي نديروه في الثلاجة يبرد مزيان، يا اما 4 ديال السوايع الا قديتو، ومن الاحسن يبات ليلة كاملة. هنا البنات غادي نغطيه بالسلوفان، غيكون السلوفان محطوط على الوجه ديالو، وغنخليه معكم انا غير 4 السوايع حقاش واقفة زربانه عليه. هانتوما كما كتشوفوا يكون بحال هكا حاطه على الوجه ديالو نيشان. ودابا غنديروه في الثلاجة حتى يبرد 4 السوايع ونرجع لكم. احنا رجعنا لكم البنات بعد ما خرجنا الخليط ديالنا من الثلاجة. ها هو الخليط البنات كما شفتوا بعد ما خرجنا من الثلاجة. نتمنى يكون واضح لكم الفيديو. ودابا غادي ندوزو نقسموا الخليط. ها انتم كما كتشوفوا احنا فرقنا العجين ديالنا على 3 ديال الاجزاء. هذا البنات الاول اللي غنديروا فيه روح الليمون، غادي نكهو بروح الليمون والقشور ديال الليمون معسلين. ها انتم كما كتشوفوا هذا غنكهو بالروح ديال الليمون والقشور ديال الليمون معسلين، راه كيتباعوا عند اي عطار، حتى هذوك اللي تيبيعوا المواد ديال الحلوة. غنعمرو في البوش. ودابا النكهة الثانية غنديرو فيها الكاكاو، الكاكاو المر البنات. غير راس المعلقة هكا كما كتشوفوا. وهذه اللي درنا فيها الراس ديال المعلقة اللي بالكاكاو غادي نزينوها. ودابا غادي ندوزو للنكهه الثالثة. البنات كما كتشوفوا النكهة الثالثة غنديروا فيها الروح ديال الكراميل ونزينوها بال noisettes. درنا المقدار ديال نص معلقه صغيرة. ودابا غنعمرها في ال poche. البنات هاد السيليكون هو اللي غنستعمل، واللي عنده شي سيليكون اخر في شكل اخر ماشي مشكل عادي. غنبداو نحطو في الخليط. خمسة من الشكل. ندوزو لنكهه الليمون، نبقاو نديرو الليمون معسل من التحت. هادي البنات الحلوة ديال العيد، عيد الفطر، الله يدخلنا بالصحة والسلامة وطولة العمر، وعواشركم مبروكه كاملين البنات. نديرو سيليكون بزواقه اخرى. هذا دزنا الخليط اللي فيه النكهة ديال الكراميل. هانتوما كما كتشوفوا تنحطوا الحبة النوازيط ونبركوا عليها مزيان. هانتوما كما كتشوفوا دابا راه شعلت الفران سخن شي شوية، وعندهم الفران يطيبوا عندهم 35 حتى 30 دقيقة ديال الطياب، ونرجع لكم. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها هما بعد ما طابوا دابا غنديرهم في الفريغو. احسن طريقه ديرهم في الفريغو باش يجيوكم ساهلين يخرجوا من الليمون. دابا غادي نديرهم في الفريغو، غنخرجوهم ونوجدوا تزيين ونرجع لكم. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما طابوا لينا les financiers ديالنا، انا رجعت معكم زينوهم. هنا عندي ال chocolat riche بعد ما ذوبته، وعندي اللوز effilé حمرته شي شوية، وال noisettes والليمون معسل. هنا اختلفوا في التزيين، غنبقاو بحال هكا ندوزوهم في ال chocolat riche كما كتشوفوا. نتمنى كلشي يكون واضح لكم. هذا غادي نديرو ليه الليمون معسل. هادو النكهات الليمون البنات غنديرو لهم نفس النكهة. هادو هما اللي منكهه بالليمون، غنديرو لهم الليمون معسل كما كتشوفوا. وهادو اللي ديال الكاكاو. غنزينوه بالكركاع كما كتشوفوا. غنبقاو ندوزو الكركاع بحال هكا في الشوكولاط باش يتشد لينا، باش يلصق لينا. ودابا غنبقاو ندوزو ال noisettes في الشوكولاط ونزينو به. غنبقاو بهذه الطريقة تنكملوا الكمية اللي عندنا. هانتوما كما كتشوفوا هالكميه اللي عندنا زيناها. نتسنى الكمية الاخرى طيب لي في الفرن ونرجع لكم باش نزينها معكم. خليكم معايا ما تمشيو فين. هانتوما كما كتشوفوا la famille، ها les financiers ديالنا واجدة دابا مزينة، جات البنات خطيرة في المذاق رائعة. نتمنى البنات الفيديو ديالهم ينال الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ومع العائلة، وديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وعواشركم مبروكه وخليت لكم الراحة الى فيديو جديد ان شاء الله.